صحيتو يا الخاوة، فإنني دائما مستطلع ومسترشق عندما ألتقي معكم. اليوم حبيت نوصي نداء خاصة للشباب تاع بليدة، مدينة البليدة، أين punaise, arrête, arrête, s'il te plaît. C'est pas maintenant, pas maintenant, après, après. المقابلة هاد جاي هادي دوك نعطيكم نظرة. على بالكم باللي أصحاب البوركينا فاسو يجيو le 17 وقيلا ويباتو في بليدة. Ils ont choisi un hôtel, l'artère principale تاع بليدة. على بالك باللي l'artère principale forcément هادي dans les pays du monde كامل. بركي راني نشوف شحال من coupe du monde هكذايا، par exemple تلعب la Hollande contre البرازيل، ال brésiliens يروحوا l'hôtel تاع وين يسكنوا فيه ويبداو يواسيو la samba ومنا ما يخلوهمش يرقدوا. Ça, à la limite, c'est pas grave. Mais ce qui serait grave, c'est de porter atteinte aux joueurs. C'est de caillasser le bus. هادو il faut faire attention يا الخاوة، parce que على بالكم حنا رانا على شعرة partout. ما كانش اللي يحبنا، ما كانش، والله ما كان اللي يحبنا، ما كانش اللي يحبنا، mais toujours في مع les ténors. هذا هو المشكل، يعني malgré العراق الكامل. Alors شوفوا يا سكان البليدة، حذاري وحذاري وحذاري كاش ما تواسيو لهاد les joueurs هادو. راني نقرا في الصحف ديالهم راهم يقولوا باللي حنايا رانا معولين ومنا نهردوهم ونضربوهم وما راهمش خارجين سالكين. Bon راح نقول لكم c'est bonne guerre. Non, c'est pas bonne guerre, parce que c'est faux, c'est archi faux, c'est archi faux, ce n'est pas possible. يعني ce n'est qu'un match de football. هادو les étalons جايين، انا قلت لهم انا في الجريدات ديالهم، قلت لهم les étalons vont rentrer aux écuries، يعني ما فيهاش هضره. وخاصة يا الشباب تاع بليدة، حذاري ومشيو الهضرة، بالكو كاش حجرة صغيرة تضرب البيت هذاك. C'est très important. Voilà. Donc ولا كاش واحد la fédération يعلم، يعني la fédération باش ياخذوا الاحتياطات. على كل حال يا 5000 policiers، قال لك 4 hélicoptères ب les caméras، mais les hélicoptères ب les caméras واش راح نديرو الفيلم. Donc حذاري حذاري وحذاري. أشكركم على حسن انتباهكم، ودائما وللأبد تحية الجزائر. استبلع.